هاي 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 هاي، فرحانة اليوم. يا راني فرحانة وما قداني فرحه اليوم. ايوا فرحينا معاك. راه البارح وصلنا اكثر من 30,000 مشترك في تيك توك. 30,000؟ وياه. كي درتي لها في 30 يوم؟ ما عرفتش صراحه، حنا كنا غير ضحكين تعارف. والله الا الخبر زوين هذا. وياه صراحه. ولكن على هذا الحساب خصك ديري شي cadeau ولا شي giveaway للمتابعين ديالك. عندك الحق، المتابعين هادو يستاهلوا شي cadeau كبير صراحه، احسن حاجة في هاد الدنيا هادي. والله الا ونسونا وتقاسموا معنا الحلوة والمرة في هاد الايام اللي دازت والعيد. والله صراحة انت كتشوف كنمشيو نخدموا وكنجيو للدار ما كنلقاو ما نديرو صراحه، ولكن ملي كنشوفوا les commentaires ديالهم، ملي كنحطوا شي فيديو كيتفاعلوا معاه كنفرحوا صراحة، وكنحسوا براسنا قرابين لبلادنا وقرابين ولاد بلادنا. والله الا شحال ما شفتك كتقول لي لا ما توحشت البلاد، توحشت البلاد، وعليها واقيلا فرحانة هاد الايام. والصراحة كنتقاسموا معاهم بزاف الحاجات وكنحسوا براسنا قرابين ليهم، واخا يعني بعادين وحنا تنعرف. اذا هاد الايام اللي ماجيه واقيلا نحطوا شي فيديو ديال giveaway ياك؟ هاد السيمانة هادي ان شاء الله غادي نحطوا واحد الفيديو ديال giveaway في تيك توك وفي انستغرام ويوتيوب. تيك توك، الانستغرام واليوتيوب ضروري. يلا bye bye. bye.